هاي جايز، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم كاملين في لا سيري دي فيديو تاعي اسوارة الاسم وليس الفيديو نيم bracelet prénom. كما قلنا في المره اللي فاتت وفي المرات اللي سبقوا من قبل باللي شك فيديو من الفيديو تاعنا غادي نديروا حرف جديد حتى نوصل للاسماوات. غادي ندير الاسم حسب الطلب تاعكم، حسب عدد الكومونتير. الاسم اللي يكونوا فيه لي كومونتير بزاف نديروه. بون، ادوات المستعمله في لي براسلي تاعنا كما قلنا في شاك فيديو من لي فيديو اللي فاتوا. خدموا قطعه بلاستيكيه، مقص، ولونين مختلفين. احنا استعملنا اللون الاحمر والاسود، احمر ثانوي والاسود اساسي. تقدروا تستعملوا اي لون. في الدرس الاول كنا شكلنا القلب، الدرس الثاني شكلنا حرف أ، في الدرس الثالث شكلنا حرف ب، في الرابع شكلنا حرف سي، في الدرس تاعنا اليوم نشكلوا حرف تي. بون، لي فيديو اللي سبقوا تصيبوهم في صندوق الوصف. كما قلنا مسبقا ودائما بين شك حرف وحرف، اذا كان الاسم تاعك يكون طويل تخلي لفتين، ديري لفتين بعد الحرف. اذا كان الاسم تاعك كان قصير باش الباسلي تاعك يجي باين، ديري 3 لفات بعد كل حرف وحرف. بعد اللفتين اللي لفيناهم باش نشكلوا حرف الدي نرفعوا كامل الخيطان ونلفوا لفتين. عادوا ننزلوا كامل الخيطان تاعنا، نرفعوا الخيط الاول والخيط السابع ونلفوا لفتين تاعنا. نطلعوا الخيطان اللي بقاو مع هذوك الخيطين اللي كانوا طالعين من قبل ونلفوا لفه واحده. نلفوا الخيط السابع والخيط الاول ونلفوا لفه. متنساوش تشدوا الخيطان كما وصيتكم. نعاودو ننزلو كامل الخيطان ونلفوا لفتين. توجور غيروا مليح. هذا هو الشكل النهائي تاعنا للحرف اليوم اللي هو حرف B. وبالتالي وصلنا إلى نهاية الدرس الخامس ونهاية الفيديو تاعنا اليوم. نلتقي مجددا في فيديو جديد مع حرف جديد. كان عنده أي سؤال أي استفسار مرحبا بكم في الكومنتير. سينو Bienvenue ما باج فيسبوك مادام اسماعيل. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا ابوني وتكليكوا على جيم.